مره ثانيه اضاءت مره اخرى، لان اللي احنا شايفينه كمان مع الظلال اللي موجوده في ارض الملعب انه في برك على اطراف الملعب. يعني هتركزوا قوي يا كباتن، هتلاقي ناحيتنا ده كده الماتش شغال. لا حول ولا قوه الا بالله. طب يلا ده احنا مش شايفين فرقه سيمبا اصلا من الاول. طب يلا نروح لزميلنا محمد السباعي سريعا. عودة من جديد مع حضراتكم بعد ما خد القرار ساندون دانزيكا حكم الجنوب افريقي. عمل تبديل حسام حسن ودفع ببنسيه. هنشوف بس على حساب مين، هل على حساب احمد جمعه عشان يلعب هو الفتره المتبقيه، ينزل بقى فريش ولسه البدني عنده عالي فيقدر برضه يتعامل. لكن الكره بتقف طبعا. هنا الحكم عارفين بقى القاعده، بينزل ويشوف الكرة بتمشي في أرضية الملعب ولا ما بتمشيش. لما أعتقد هو خد القرار. هنبتدي نحسب من دلوقتي. هو ابتدى يستأنف في الدقيقة 118 ويكسر من حوالي دقيقة بالظبط، وبالتالي نعود لملعب المباراة بعد ما الحكم أخذ قرار. لازم لعيبة النادي المصري تخلي بالها، لأن الملعب عبارة عن بركة مية، فهنا لازم اللعب المباشر بقى على طول. اللعيبة ما تملش إن هي تمسك الكورة وتمشي بيها، والكلام ده مش هيفيد. ادي على طول هم بيحاولوا يضغطوا. ونحسب الساعه زي ما قلت من الدقيقه 118 ونص يمكن بدا يستأنف الحكم، يدي فاول ويشير بيه. والافضل للنادي المصري بيني وبينكم يخلص المباراه تخلص، هو يتم التعامل بس مع فكره الامطار دي. واعتقد اللعيبه عارفه الكلام ده ومستعديه ليه. وقالوا حسام حسن بالتاكيد هو وباقي الجهاز الفني. وده كان القرار من الحكم الجنوب افريقي ساندون دانزيكا. اتلعبت على طول طويله اماميه تترد، واضح البرق موجود. يحاول جيرندو لكن يمسك على طول ايشي مانيولا. مصري لعب مباراه كبيره، سمعنا في استوديو التحليلي بصحبه زميلنا العزيز ابراهيم فايق والكباتن كبار، الكابتن حسن شحاته والكابتن فاروق جعفر والكابتن حسام غويبه والكابتن سيف داوود. على طول يرجع لسيمبا. جيمس كوتي اماميه تترد، راجعه مره تانية. هو التبديل اللي عمله بنزول بانسين، خلي بالنا البوركينابي عشان ياخد الجزء الاخير. المباراه اللي وقفت عند الدقيقه 81 وهيستكملها بنفس الظروف زي ما وقفت. حكم المباراه شيل من هنا يا اسلام، شيل من هنا يا اسلام، يشيل على طول. محاولات تاني، الضغط